سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. كنتمنى تكونوا بصحه جيده واموركم هانيه. البساطه مع السلامه كتكبر وكتجي وكذا. المهم علينا عواشركم مبروكه. تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتوا يا ربي. المهم غادي نشارك معكم فطوري، داكشي اللي كتب الله صافي. المهم امبارح عييت، ما كنتش هاد شي خدمه صافي، وهادشي اللي كاين. هما الدريات تاعتي. المهم عندي البغرير وعندي القرص، عندي الرغيف. كنت كنقلب الرغيف ديالي، صيفطت لي جارتي الرغيف، ما عرفتش نعطيهم ولا لا. المهم نتوما معنا ان شاء الله في هذا الفيديو. المهم صيفط البارح القرص، ما نقولوش لكم كيفاش. كاع ما كنتش ناويه اصلا نصايبو. اي واحد السيده قالت لي راه عجبوني القرص ديالك، كانت خداتو من عندي من المحل، صايبي لي واحد 20 قرص، صايبتهم على قبلها. المهم خليت لنا حنا باش نفطروا. والبغرير هادو ديال البلاستيك، كنصايبهم واحد السيده ما كتعجبوش ليا. صافي نسمى، صافي نسمى البارح حيت فمو حيت من هاد شويه. دابا المقاش طاب، غادي ندوز باش نعمر. صحه والراحه، دخلي دخلي عادي. بابا فوق مشط الشعر. ولي مشط الشعر. لا مشطش لك الشعر. صحتك. المهم شوفوا ايناس ايناس نزيد لها كاتمو ما عمرتش لها العين. ها نتوما البنات شوفوا على الزينات. ها المهم الكاتمه خديتها لها 200 درهم. بغيتها كبيره باش تكبري فيها، باش مبقاياش نجيب كاتمه تتكبر. هذا راه تجي قد يحيى، تجي قد شي واحد كيقرا في السيدس. ما تجيش قدي تتلقى سيري يرحمها. هذيك المقله نسخنها فيها، نسخنها فيها المسمى. ماما عربي عاد نسيتو. سيري خل نحبس كاميرا. شنو ويفيا تريكو ها تريكو ولد تاشو وش هو هذا؟
عندي راجل دوني لابس دوني انت. يلا دوني غلط. سير وجهي باش تمشي عند خالتك غادي لها شوف. المهم ها النعناع نصبحو. انا راه مشيت فقت بكري ومشيت ديت واحد الكوموند طلعت لي البارح وما ساليتهاش واحد السيده صافي طلعت معايا الوالده صبحت عليهم وجيت صافي انا سخنت نسمن بريدي دا هو عامر نحيا الرواح. ها خطر صافي نسميتها من صغير سخنتهم ها القرص القرص البغرير. المهم ندوب شويه الزبده والعسل هي اللي طلعت الزيت وهذا هو فطورنا. صافي نصايبه شويه الحلوه في الطبسي. ما درتش الكيكه كنت بغيت نديرها ولكن ما جيتش بها صافي. غندور لكم الكاميرا نصايب صراحه انا ما صايبش الحلويين. بنت خالي بغات الحلوى صافي قلت لها نصايب واحد 2 كيلو نقسمو انا وياها. انا كتعجبني هاد ويكون فيها زرجبان كتير والعنب. ما درتش العنب ما عنديش ما درتوش. ايوا الغزاله ديولي كيف ما كتشوفوا. المهم بنات سمعوا الرغيف هادو راه طيبين البارح وكيبقاو كيتقرمشوا. انتم هادو هما الرغيف اللي شاركت معاكم شفتوا مقرمشين وزوينين. غير جربوهم يعني راه ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم. دائما غيبقاو عندكم في الكونجيلاتور. صافي هنايا مسيمنات وهنا الحليوه. المهم هادي الحليوه اللي صايبت. المهم فقاصه راه كتصايبتو شحال دابا شي سيمانه ولا بعد 15 يوم ما شاركتوش معكم. كان عندي واحد الكوموند وصايبت معايا حتى انا كيلو صافي. وصايبت هاد الشميشه كتعجبني زوينه كتفند السكر كلاصي وليله ديال الشوكولاته الكوك. القرص اهو معايا شويه الحلوه ديال التمر اللي صراحه ما نقولش لكم كيفاش كتجي خطيره وكتجي زوينه. بريري تاعتي وبغيريرات الزبده والعسل. وهذا هو فطورنا. كنتمنى عيدكم يدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والعفو والسلامه يا ربي وباش ما تمنيتو. ايوا ما تمشيو فين انا نكمل معكم الفيديو. الا عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك وبارطاج للقناه. ومرحبا بكم دائما في قناتي وقناتكم ببساطه مع سلمى. صافي البنات كيف ما كتشوفوا انايا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نرد الغدا. وراني عجنت نسيت الملحه البنات فيها وعاد فاش رجعت عاودتها ودرت الملحه. شوفوا البنات نبيض البنادم الدر. صافي هنا غادي ندير هكا واحد نص طير تاع الدجاج وهكا عنيقات. وهنايا عندنا واحد البصله كبيره 2 بصيلات كاع موين وشي 2 دراس تاع الثومه حتى 3. صافي غادي ندوز باش غادي ندير العطريه. ندير شويه البزار
البزار، وغندير الخرقوم البلدي، وغادي ندير سكينجبير وشويه ديال المروزيه ديال الدجاج. المهم دوزت معكم نهاري الصراحه، ما مشيت لحتى شي بلاصه. اختكم عيانه مدقدقه، ما عنديش شي عظم صحيح وتقول. المهم مليحه، وشويه المروزيه الدجاج باقا ما درتيهاش. مع عرفتو نهار قبل العيد راني ضاله خدامه، يعني من 7 تاع الصباح حتى 3 تاع الليل، ومازال بقات عندي شي كوموند ديال الناس ديتها ليهم مع الصباح، يعني تا فقط نهار العيد في الصباح عاد فاش ديتها ليهم وجيت، يعني كملت. جيت هكا قديت لوليداتي فطورهم وجدت الغدا وسميتو، عاد فاش تكيت هكا في العشيه. اي والله يسمح لينا، يعني من هذوك الناس اللي خدامين بحال هكايا صراحه. هذا الميدان ديال الحلوى والمسمان وسميتو الصراحه فيه العذاب، اقسم بالله البنات. ايوا لا اله الا الله وصافي. والله يقدرني، وكنتمنى انكم، يعني ما نكذبش عليكم، عييت وكنتمنى انكم تعاونوني ببارطاج القناه الله يحسن العوانه البنات. المهم كانت القناه شويه طالعه ليا، ماشي طالعه، يعني كنت الحمد لله ديك 2000 درهم يعني في الشهر، يعني كتيريها سميتو. يعني وكنت درت واحد القرعه مع العيالات، ودابا حصلت فيها. يعني فاش طاحت ليا القناه يعني حتى سميتو ما بقيتش لقيت باش نخلصها. وراكم عارفين البنات، انا ماشي كنسعى وماشي كنطلب، انما ما كرهتش انكم تدعموني. يعني ما كرهتش انكم تدعموني، انا خدامه بدرائي الحمد لله. وحتى القناه راه ماشي ساهله، راه ما كتوزي التليفون وكدوري وتصوري وشي حاجه ما كنتيش غديريها، كتنوضي وكتقداي ليها وكتصوريها. عيش غير باش تشاركها مع المتتبعات ديالك. كنتمنى انكم تدعموني، بارطاجوا لي القناه. وراكم عارفين يعني قناتي كيفاش دايره، راه قناتي يعني راه ما فيهاش شي حاجه خايبه. يعني فيها يعني آه، كنحاول انني نوصل شي حاجه اللي كنعرف ليها. شحال من اخت يعني ما كتعرفش ليها، وشحال من اخت قالت لك تعلمت منك سلمى بزاف د الحوايج، فالحمد لله والشكر لله. ايوا وهذا من فضل ربي. صافي هادشي اللي كاين الغزاله ديولي، وكيف ما كنقول لكم دائما لا يخطيكم عليا. كيف ما قلت لكم حصلت في واحد القرعه هكا درتها مع العيالات، قلت هكا واخا غير النظافه، يعني راكم عارفين انا راه ماني ما كارياش. حنا عندنا الرهن، يعني كنعطو واحد القدر ديال الفلوس، تيبقى داك الفلوس ديالنا. بحال كتخلصي الكرا العام، بحال رهنتي ب5 كتعطي واحد 100,000 ريال العام. يعني درتها، قلنا واخا مني تجي النظافه نخلص بها النظافه وصافي، كنقولوا حنا النظافه. ايوا وصلت فيها. وراكم عارفين هاد الوقيته دابا راه ديال البرد والشتا وداكشي، راه كتكون المرسى ما خداماش كاع. انا حاجه وحده اللي بغيتكم غير دعموني وصافي. كما قلت لكم بغيت منكم غير الدعم وصافي. كنتمنى انكم تدعموني وتبارطاجوا لي القناه ترجع ان شاء الله كيف كانت. وانا كنوعدكم يعني دابا صافي راني جلست في الدار، يعني اي كوموند كانت عندي، اي حاجه يعني خدمتها في الدار الا وراني غادي نشاركها معكم على الراس والعين. المهم هنا كيف ما كتشوفوا هنا عندي الحامض، وعندي حامض الزيتون. غادي نرمي. شوفوا البنات هذيك المريقه مدغمره باقي كاع ما طاب الدجاج. صافي وغادي نسد الدجاج. شوفوا الكوكوط عندي قرعه كانت طاحت، تهرسوا لها اليدين وتهرست لها هذيك اللي كنسد بها. كنسد غير بهذاك، كنسد بعاده المهم ما علينا. صافي العجينه كيف ما كتشوفوا درت. الصراحه انا هاد راسي راني درتي خبيزات مقيدرين، جاوني هكا كبارين، كل خبزه قد الرويضه. ما علينا، وحده راني حراقتها البنات، والله البنات لا حرقتها. المهم تنوض نوريها ليكم. صافي وهادشي اللي كاين. غادي ندوز باش غادي نقرص العجينه. صافي انا راكم عارفين البنات، الا عجنت اليوم ما نعجنش غدا. ايوا وهادشي اللي كاين صراحه. كنت ندير خبيزات صغارين وما درتهمش. صافي هنايا انوسه هاز التليفون كتلعب، وهادشي اللي كاين.
التليفون تاع باها كتلعب. ايوا وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. وين الاعجاب ديالكم. المهم انا شفتو الكتمه ديالها، يحيى ما شفتوش حوايجو العيد ديالو ما صورتوش. ما تيويش هو اصلا يبان بزاف في القناه. كيقول لك ماما لا بخليني ما نبانش لصحابي كيشوفوني معاك في الفيديو. هادي صافي خليته على خاطر. صافي هنايا غادي ندوز باش غادي نقرص العجينه نخليها تخمر. والكوكو حتى هي كطيب. نقي شويه ديال البطاطا، نرجع ديك الحليوه هكا للطبيصلات ونغسل الموينات وانتم معايا. صافي البنات كيف ما كتشوفوا غادي ندوز ان شاء الله باش غادي نحط الغدا. من بعد ما طاب الدجاج حطيته هكا في ديك حطيته في ديك السوينيه ديال الفران ودخلته الفران يعني تحمر واحد شويه نشف وصافي. وها الفريت يعني حتى هي تقلات. شوفوا البنات الخبز حمرته واحد شوي. غادي نمشيو باش نتغداو. شوفوا كيجي خفيف البنات. المهم انا راه كنعطيه شويه دليك هانتوما كيجي خفيف خفيف بزاف. ايوا وهادشي اللي كاين. صافي كيف ما كتشوفوا راني غادي نحط دابا الغدا المهم الصراحه من البارح ما ساليتش ما خرجتش ما جبت لا ديسير حتى شي حاجه. المهم كاينين دوك اللويمينات غسلتهم حطيتهم ليهم حتى المناضه ما جاتش. المهم بنادم يقضي بداكشي اللي كاين وداكشي اللي كتب الله وصافي. هادشي اللي كاين الغزاله ديولي. المهم هنايا داك نص طير تاع الدجاج يعني راه طاب بزاف وشويه تحل ولا رفخد بوحدو وسدير بوحدو ماشي مشكل. صافي هنايا كيف ما شفتوا من بعد ما درتو هكا درتو في الفران حتى نشف. غادي ندوز باش نحط عليه ديك المريقه. ما نقولش لكم جات مدي غمره وجات زوينه وداك الحامض والزيتون تبارك الله. جا زوين هاكا في المريقه. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ويعجبكم. صافي قليت شويه الفريت يعني ملي كنت كنقي في بطاطا كيسحب ليا راهي ديال الكونجيلاتور كيسحب ليا ما زويناش ما غاديش تقلى. ولكن يعني فاش قليتها زوينه يعني ما تتلوى ما حتى شي حاجه تبقى مقرمشه. ايوا هذا ما درتلاش لا درت حتى شي حاجه. هي ناخذكم مستخسخه. غادي نشارك معكم الفيديو اللي كان عندي فيه الكوموند. نشاركو معكم ضروري ان شاء الله. راني مصوره وغادي نحطو لكم علاش لا. صافي وهادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. انا غادي ندوز باش نحط لهم الغدا ونرمي الخبزه ونمشي نتغدى ان شاء الله. ايوا وهادشي اللي كاين. كيف ما كنقول لكم دائما الغزاله ديولي ليه خطيكم عليا ليه خطيكم عليا ليه خطيكم عليا. راكم عزاز راكم في القلب وراكم كل شيء يعني راه ما كنتوش راه ما كاين حتى شي حاجه. ايوا غادي نحل هاد الخبيزه. شوفوا البنات الخبز جا يعني بحال الشفنج من الوسط جا رطب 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 وزوين. المهم راكم عارفين انايا المهم بنات اللي متبعيني عارفين بانني لا عجنت اليوم ما كنعجنش غدا. كنعجن يعني بحال اليوم لا عجنت غدا ما نعجنش. نعجن هكايا خبيزات صغار هكا شويه بزيد ولا نعجن خبيزات كبار كيف ما كتشوفوا. صافي هنا غادي ندوز راني حطيت لهم الغدا وغادي ندوز باش نحيد الخبيزه. جاتني باقه شويه غادي نرجعها تحمر واحد شويه عاد فاش نرمي الخبز الاخر. ايوا هادشي اللي كاين. يلا الغزاله ديولي كيف ما كنقول لكم دائما لا يخطيكم عليا وسمحوا لي على الصوت البنات لانني شويه مروحه وجاتني المنزله ما شكيت عليكم. ايوا هادشي اللي كاين. صافي ديك النهار مشيت الحمام وجيت وقفت في الكوزينه على حساب شي كوموند ديال الناس. كانت عندي تاع البيتزا وديال المسمن والرغايف. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بالنسبه للبنات اسفي الا بغيتو شي حاجه مرحبا. شوفوا البنات مشيت تغديت ومسحت الطابله ورميت الخبزه اللي بقات ليا. حيت الخبزه الاخرى ورميت الخبزه اللي بقات ليا ومشيت هزيت التليفون ونسيت البنات قسما بالله. شوفوا معليا نسيت راني شاعله الفران على الخبزه ومشيت يعني هزيت التليفون ومشيت للبلاصتي قلت غادي نتكا شويه. صافي عاد دخل منظر الكوزينه قال لي لا سلمى طال لك الفريخ. قلت لي راه من الله ومني قال لي صافي طال لك الفريخ. شوفوا البنات حركت الخبزه انتم خبزه على مناتها حركتها انت
المهم الله يسمح لينا منها وصافي. صافي والخبيز الاخر شتو شحال درتي من خبزة؟ زوين زوين. درت 4، كلينا وحده تحرقات. يلا الغزالات ديالي هنا نقول لكم السلام عليكم، خليت لكم الراحه، ونتلاقى ان شاء الله في لا فيديو جديد، وكل نهار فيديو. دابا ملي جلست في الدار كل نهار فيديو ان شاء الله، وكنتمنى الدعم ديالكم لانني صراحه محتاجه. يلا بسلام عليكم، خليت لكم الراحه، ونتلاقى ان شاء الله في لا فيديو جديد. يا اغلى واعز ناس على قلبي.